هلا حبايبي، كيفكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحه وعافيه يا رب. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم فينومين بيوتي. مرحبا بالناس الجديده والناس القديمه اللي بيسبيتكم حبايبي. بصراحه خصنا هاد الشهرين نغيروا مساء الخير، مساء النور، ما كاين غير مساء هادشي، مساء حب، مساء الخشب بيكون مسكر. المهم الحمد لله والشكر على كل حال. طبعا الامهات اللي عندهم وليدات بصراحه الله يساعدهم. هاي الشهرين او هاي 3 شهور اللي جايه. مهم كاين واحد 2 وصفات انا راح اقربكم من الوصفه التركيه اللي حاليا مسويه عند الاتراك، يعني الكل بيسويها. بصراحه كتير كويسه، انا جربتها يومين، هسه راح اجربها. راح اصورها لكم واعطيكم الطريقه بتاعها. والطريقه هاي كمان ما بتخطاني بصراحه، هاي انا بتنفعني اكثر انا والزوج ديالي. ولدي شي شويه بصراحه. كنعطيها لهم غير الصباح فاش كيبغي يمشي للمدرسه. بنتي لا علاقة بهذا الشيء، عيت معها، تعبنا بصراحة، لا تريد تشرب إشي ولا تريد تاخد الدواء من اللي زي بصراحة. يعني راه الوليدات، يعني ولينا ساكنين في المستشفيات بصراحة والله العظيم، يعني مع حتى ها يعني نرغب ونشتري لك ونسوي لك وتتتتت، ولكن الغالب الله. بالنسبه لهاي الوصفه بصراحه راها كتير فعاله. المهم حنا بنسموه في المغرب اللفت. هسه راح اقشر واحده بسويها بالليل وفي الصبح بنشرب منها. وهاي بالنسبه للجوز او عين الجمل. المهم كل واحد كل منطقه شو اي، يعني كل بلد وإله الاسم بتاعه. المهم بالنسبه للجوز بكسره هون وباخد بس هاي القشر اللي بينه وبين الجوز، او اذا كان طريرة باخد ديك القشرة الرقيقة كمان. ما بتحتاج اشي كتير او اشي، ومي حار بس. اما بالنسبة للفت او زي ما حكيت انه هسه راح اقشرها وراح اسويها من الوسط. بدل ما بحط فيها سكر انا بحط فيها عسل. بحط فيها عسل، عندي عسل طبيعي. المهم بحطه بصراحة. هاي كتير كويسة، يعني هاي من زمان. مهم بتخفف علينا الكحة والبلاعيم وهذا الشيء. بس هاي بالليل بصراحة أنا كنفضل أن الوليدات يشربوها بالليل. تاني كمان بسويها معاهم. بحط هيك 4 فناجين 2 استكانات صغار وبخليهم وبنشجعوهم. يعني راه بصراحة زي ما حكيت، يعني المستشفيات صاروا زي الحديقة. يا حرام على الأولاد والبنات الصغار وعيونهم وخشمهم وكلهم هيك في ايدهم وروحوا سوون المغذي السيرومات. يعني بصراحة راه الله يساعد الآباء والأمهات يعني. والحرارة ما فهمت أنا الموضوع بتاع الحرارة اللي ما بتنزل. ما خليت سركة، يعني خل، ما خليت بصل تحت، لا يعني اي اشي يجي في بالكم يعني عندي هو سويته لهم. حتى الناس بس اخر شي بيشيلوا الاولاد. يعني ما ممكن الحرارة ما بتنزل لا بسيروم يعني بتاع الشرب ولا بتاع هاي الفتيلة ولا اي شي. الموضوع اللي صاير عندنا هون بالنسبة في المدارس هو انه في فيروس قوي منتشر. يعني اليوم انا شفت في الواتساب تقريبا 16 ولد المعلمة كاتبة انه ما جاء، على اساس انه كان عندهم امتحان اليوم. بالنسبة لبنتي انا 3 ايام اصلا عطينا رابور، يعني 3 ايام ما تروح على المدرسة، خلاص السبت والاحد الاثنين ان شاء الله. مهم بالنسبة للفت والعسل هسه افرجيكم الطريقة بتاعه. وهاي بالنسبة للجوز بس بشيل هذا القشرة وخلاص. هون حبايبي زي ما حكيت نظفتها قشرتها، سويت فيها غير هيك ثقوب شوية تمام. وهسه راح
احط ملعقه بتاع العسل هون واخليها لغايه الصبح او في نص الليل اذا قاموا لي. بحاول بعطيهم اياه. انا بصراحه بفضل العسل طبيعي او العسل بتاع التمر، راه غير ما ضليش بصراحه. كثير طيب، بيهدلهم هيك شوي. سويتها بالسكر، بيهيج لهم ويصيرون يكحون اكثر. لهذا غيرت انا للعسل او العسل بتاع التمر، كثير طيب. طبعا في العراق راه بيسووه، بيطبخوه باللفت، بيطبخوه بالعسل بتاع التمر، بيجي كتير كتير طيب، مشروب سخن. المهم حبايبي، هسه انا راح احط العسل هون واخليه على جنب. ممكن يعني تبرشوه في الحكاكة عادي نفس الشيء، وتطلعون المي بتاعه. هسه بعدين راح اسوي غير النايلون هيك على اغطيه عشان ما يتأكسد، ما يصير يعني اسود وهيك. خلاص، واحطه على جنب لغايه تقريبا هي ساعتين بالكثير راهي. اما اذا ضل الصبح ما شاء الله بيضل هيك مي. اخر شيء انا بقطعه هيك وباكله عادي. بس اهم شيء الشرب اللي بينزل لهم. بقول لهم بدل خركي الانتيبيوتيك وهاي، يعني شويه هيك في الصبح، لانه ما بيقدرون على الدواء بصراحه. الله يساعدهم ويساعد الامهات بصراحه، اشرب ما تشرب. المهم بيكون طعمه كتير حلو. كنتمنى انكم تجربوه لوليداتكم. نيجي على هون زي ما حكيت، خلاص بس المي حار. كناخذ شي 4 حبات راح اكسرهم، ازيد واخذها واصب عليه في المي حار. وهون حبايبي من بعد ما كسرت كم حبه بتاع الجوز، راح اصب عليهم بس مي حار وانتهى الموضوع. وهون حبايبي سويت المي حار. شوفوا كيف بسرعة بصراحة بيتغير. أحسن، أنا ما بحب هاي الشغلات إنه تنطبخ. يعني حتى لويزا أو سلمية أو هذا كنخلي غير بغلي المي كتير كويس، وبسويهم هيك في الكاسة وبخليهم بعد 5 دقائق وبرجع أشربهم. المهم كنتمنى أنني نكون فتكم شوية، والشافي هو الله سبحانه وتعالى. المهم حنايا شوية نخفوا على راسنا ونخفوا على وليداتنا. وحتى هذا راه كتير كويس. هذا راه مجربه، ماشي يعني اول مره او شيء، مجربه كم مره. كنتمنى انه ينال الاعجاب بتاعكم. مهم زي ما حكيت، الشافي هو الله، والله يخلي لكم وليداتكم. وهذه الفتره بصراحه بتاع البرد الواحد يدير باله ما امكن. يعني هذا الشيء اللي اقدر اقول لكم اياه. هذا تقريبا من بعد واحد ساعتين او شيء بيعطيني واحد المحلول من تحت. هو اللي بشربه للاولاد. انا بالنسبه لي هذا راه كنقسمه انا وباباهم وكناكلوه عادي. واصلا راه طعمه حلو بصراحه، مو مر ولا اي شيء. يعني الواحد ما يخاف منه. يعني الواحد اذا كان مستعجل او شيء، مو مشكله بالرنده او يعني بالحكاكه يبشر يطلع المي بتاعه ويخلط معاه العسل اذا يريد، ويعطيه لوليداته بسرعة. والجوز حاليا او الترند هو اللي مسوي هسه في تركيا، لا الاخبار ولا الجيران ولا اي شيء، ولا في الجروبات بتاع صف بنتي الاول ولا صف بنت صف ابني الرابع، ضروري بيحكون على هاي. المهم انا زي ما حكيت انا جربتها وشربته، بصراحة شوية بيهدن هاي، وبالاخص بالليل بصراحة. المهم الواحد خلص الأكل بتاعه أو إشي، من المشروبات كتير مفيدة ويتكاو الوليدات، حتى يعني الصغار أو الكبار عادي. وبالنسبة للمشروب بتاعنا، هاي الوصفة بصراحة اللي زي السيروم، لما ينزل المي بتاع اللفت تحت، بعد الملعقة ملعقتين إذا يريدون ملعقتين، أنا أبوس إيدي. بقول يي
الحمد لله وشكر إنه شاربة. بصراحة أنا وقت الدوا لازم يكون أبوهم واقف فوق راسهم، لأنه أنا بصراحة تعبت. بصراحة الله يساعد يعني الوليدات الصغار، يعني لا إله إلا الله محمد رسول الله، ما يقول لك الدوا نريدو مو حلو، وراه دوا هو إيش يعني. المهم حبايبي، هاي هي، كنتمنى أنه ينال الإعجاب تاعكم، وشكرا لكم كتير.